السلام عليكم متتبعي الاوفياء، توحشتكم بزاف وكنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم وصفه الدجاج المحمر على طريقه الاعراس المغربيه. كنتمنى انكم تجربوها. كالعاده غادي نخليكم تاخذوا المقادير والطريقه. اذا غادي نحتاجوا للدجاجه تكون بوزن 2 كيلو، بطبيعه الحال خاصها تكون مغسوله مزيان. غادي نزولوا منها هاد الشحمه اللي كتكون في هاد المنطقه، ثم غادي نزولوا واحد السائل لزج كيكون بين الفخذ والصدر في هذه المنطقه هذه، وهذا هو الشكل ديالو. من بعد غادي ناخذوا حامضه وغادي نطحنوها مع الماء والملحه، ثم غادي نكبوا هذا الخليط على الدجاجه وغادي نخليوها ترقد فيه على الاقل ساعه. بالنسبه للتوابل غادي نحتاجو نص معلقه صغيره ديال البزار، نص معلقه ديال القرفه، نص معلقه ديال السكينجبير، نص معلقه ديال الهريسه، شويه ديال السمن، واخيرا واحد الطامه تاع الزعفران. عندي هنا المعدنوس مقرد، واحد الحامضه مصيره من الاحسن انها تكون بلديه، كنزولوا لها اللباب ديالها وكنحتفظوا بالقشره للتزيين، 3 دروس ديال الثومه، واخيرا واحد ربع كاس ديال الماء اللي كندوبوا فيه طامه الزعفران. غادي ناخذ مولينكس وغادي نطحنوا فيها اللب ديال الحامض المصير مع الثومه. ناخذ المعدنوس ونضيفوا عليه التوابل، ثم غادي نضيفوا عليهم خليط الحامض المصير والثومه اللي طحنا، واخيرا الماء اللي ذوبنا فيه الزعفران، وغادي نخلطوا هادشي كله على بعضه. ناخذ الدجاجه من بعد ما زولناها من الماء اللي رقدناها فيه، غادي نشلوها وغادي ندهنوها مزيان بهاد الشرموله من الداخل ومن برا، ثم غادي نعقدوا لها رجليها بالخيط ونحطوها في اناء غادي نغطيوه ونخليوها تبات حتى الغد ليه في الثلاجه. عندي هنا الدجاجه اللي شرملت، غادي نحتاجو لجوج بصلات كبار يكونوا مشلضين رقاق، غادي نحتاجو نفس التوابل اللي استعملنا مع الدجاج اللي هما نص معلقه صغيره تاع البزار، نص معلقه سكينجبير، هاد المره شويه الزعفران شعره، نص معلقه الهريسه، نص معلقه القرفه، شويه ديال السمن، وواحد 2 دروس تاع الثومه محكوكين. وكيف ما هو معروف الدجاج المحمر كنديروا معاه الزيتون احمر. اذا نبداو نطيبوا على بركه الله. في الطنجره غادي نديروا معلقه كبيره ديال الزبده، غادي نضيفوا عليها 3 كاس ديال الزيت الروميه. منين تذوب الزبده غادي نضيفوا البصله وغادي نشحروها مزيان حتى يولي اللون ديالها بني، وكنأكد على هذه النقطه لان هذا اللون البني هو اللي غادي يعطينا اللون ديال التغميره اللي غامق. من بعد ما شحرنا البصله ولا اللون ديالها غامق، غادي نضيفوا فيها الماء الساخن غير شي شويه، وغادي نلوحوا فيه التوابل ما عدا الزعفران غادي نخليوه من بعد. ثم غادي نحطوا الدجاجه على الصدر ديالها، خاص المستوى ديال الماء ما يكونش فايت النص ديال الفخذ ديال الدجاجه. دابا غادي نغطيو على الدجاجه باش طيب، تقريبا غادي تاخذ على الاقل واحد 40 دقيقه، وغادي نحطوا الزعفران فوق الغطاء ديال الطنجره باش ينشف. من بعد ما كينشف تنفرتوه مزيان بيدينا باش كيولي قطع صغيره، وغادي نزيدوها في المرق ديال الدجاج. كيف ما كتشوفوا دابا الدجاجه قربت طيب، كنتكوها بالعود باش كيخرج منها السوائل اللي محبوسين، وكذلك باش نعرفها واش طابت ولا لا. الا كان طابت كيدخل العود بسهوله وكيخرج في العظم. ومنين كنحسوا بانها طابت كنهزوها بالعود بهذه الطريقه،
وكنخليو المرق كيطيب حتى كينشف من الماء. انا هنا غادي ندخلها تحمر في الفران على 200 درجه، لذلك دهنتها بشويه تاع الزبده. بالنسبه للناس اللي بغاو يقليوها في الزيت غادي تخليوها حتى تنشف وتقطر بشويه من الماء اللي طابت فيه، تقريبا 21 دقيقه ولا نص ساعه عاد تقليوها. والزيت فاش غادي تقليوها غادي تضيفوا فيه شويه تاع الزبده. دابا كيف ما كتشوفوا المرق تاعي ولا خاتر، غادي نضيفوا فيه الزيتون ونطفيو عليه. بعد ما حمرت الدجاجه غادي نسخن هذا المرق وغادي نحطو في اناء التقديم، ثم غادي نحط فوق منه الدجاجه اللي حمرت، واخيرا غادي نزينها بالقشور ديال الحامض المصير. وهذا هو الشكل النهائي. وهكذا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى ان الوصفه تكون نالت اعجابكم، وكنوعدكم بانها كتجي لذيذه، خاصكم غير تجربوها، وبصحه وراحه.